الأخيرة موضوع قصيدتي على الكويت وتصدرت الترند العربي وشغلت الرأي العام. ووردني اتصال قبل قليل من الأخ الشاعر هلال الصلفيج الشمري شاعر المليون، وأبلغني حول استياء السلطات الكويتية والأسرة الحاكمة والشارع الكويتي من القصيدة، يبينون مستائين من القصيدة. وأبلغت عن لسانكم أنه لكل فعل ردة فعل، وأنا ما أقدر أوقف بوجه إرادة جمهوري. وحقيقة كنت ناوي على ردود أخرى لأن حسيت هذا الرد ما يشفي الصدر، لكن بعد اتصال الأخ هلال الصلفيج الشمري شاعر المليون وقع جو رجله، وكله كنت ناوي عليهن جو رجله لأن هي شخص ما يرد. وأبلغت أيضا عن لسانكم أنه في حال أي إساءة جديدة للعراق يوصلها للكويت، أنه أي إساءة جديدة للعراق راح يلقوني أني أول واحد أرد، وأقسى من هذا الرد بعد. تمام؟ فرسالتي إلى الكويت خلونا جيران وخلونا أصدقاء وأحبة، لأن والله العظيم بزعانين من المشاكل، مو خايفين، لا احنا ما نخاف، لكن بزعانين من المشاكل ونريد نطوي صفحة الماضي، لكن أنتم مصرين على تجديد العداوة، ولكن احنا ما نقبل هذا الشيء. خلونا أصدقاء وخلونا جيران وخلونا أخوة، وتحياتي لكم، وأنا أخوكم وسنايدكم، والله ما تزعزع. تحياتي لكم.